راجو، راجو، أنا. يا عمو، شفت لي أخي راجو؟ أنا ما شفت واحد بس، أنا شفت اثنين راجو. شو؟ شفت اثنين منه؟ قديش شربان لك أنا من الصبح؟ ها؟ قل وين شفته؟ هونيك. ماشي هنيك، يلا شباب امشوا امشوا. جبت لك مرتك، يلا هات المصاري، هات. ايه مثل قد ما بدك مثل، بس ما رح تقدر تخدع رجالي، بيعرفوا اني انا مو راجو الحقيقي. شو جنيت انت؟ انا مو راجو الحقيقي، انت راجو. شو صار؟ حاجة تمثل، قرب لحالك يلا. عن جد؟ إذا كنت أنت كان هايا وأنا راجو، لكن ليش لقرب لحالي؟ رح جيب لك آنيا معي، يلا. قول لشوف بقى، إذا كنت أنت كان هايا، ليش قلقان كتير على آنيا؟ لأني بعرف إنه مرتك بتكون نقطة ضعفك الوحيدة. مرتي أنا ليكا معي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.